Par l'habitude. يلي في القلب يدري به غير ربك غير ربه، ما كنتش نسكر وغير كيما وليت نبغيك فاطمة، انا j'ai pas de la limite، نبغيك فاطمة، j'ai pas de la limite. الله يبارك. ان شاء الله نتلاقى بيك هنايا، نديرو نهار وادي ويا حبيبي سينيا، حبيبي سينيا، عطاها الله المانا بونا l'Espagne. بالنسبة لينا. كان يسمع بتكبيس، الله غيستعرف بك هيلولة. ونغنيك بك تاع قصبة يا وجابوا له دجاجة حمرا وقال له ياكلها يبرا، كليتها وقطعت الهضرة وهربتوها من يا ربي. قدامي. يا ربي. حصلت لي بالقرجومة وبلوكات لي الصومة وجات تجري لي الحومة وانا قطع كلامي. حبس صاحبي، حبس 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 صاحبي، كملها هكذا يا اي والله. فرح اغوغو في البحر، لا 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 لا، non non non. هو شرطي المرور راهو اليوم في البحر مقبله قريب ما حكموني على بالك. علاه؟ كيفاش ياك ممنوع ندورو في الليل هنايا، يقول لك تقدر تكون مع واحد حنين هكايا، يا سبحان الله، راني نشوف فيك هنا على بالك، شوفي. الله يبارك، التكبيس انا غميتو، غمونا بالتكبيس، غمونا، الله يبارك عليكم انتوما. هاكي فاطمه. هو ما شاء الله، الله يبارك. الله غير vraiment توحشت. على بالك كي تشوف هكذا برك، كي تشوف هكذا وحده يطلع لك ال moral. Voilà، اقسم بالله غير صحة. اقسم حالك هذيك. بالله تشوف هكذا يطلع ال moral. هكذا. الله تشوف يبارك. تشوف حالة نقية هكا، تشوف الورد، تشوف يطلع ال moral. ما شنو توحشت الحرايق وقرن جدي بالنعمان. قاعد تما، قاعد راك لاباس عليك، اقعد، قال لك حرايق قرن جدي والقرنينة وكاع. اي والله، والله غير ان شاء الله يكتب لك ربي حنونه وتجي لهنايا، والله ça fait plaisir. غير ça fait plaisir، والله غير ان شاء الله. ان شاء الله عينيا، واش نقول ان لك. شاء الله الامين، ان شاء الله. اي حاجه، اي حاجه تخصكم ولا راني هنايا الزعيمه. وش احكامك؟ اعطيني احكامك، قول لي. هذه احكامي، تكوني لي بخير برك، هذا ما كان. يا والعزيز، وين راك رايح دوكا؟ راني ندور باش نروح للدار من هيك، باش كان الحالة راهي غير رومانسية وكذايا من هنايا. عباك بانتي دوكا ندي bicyclette à gauche، نعاود نولي العوايدي دوكا، اخ لا. على راك رومانسية وكذا منا. راسي. فكرني في الترك، فكرني في الترك، الحالة راهي رومانسية وكذا. الله. وانت علاه ما راكش رومانسي؟ غير هو. هنايا ما نحبش، ماشي ما نحبش الرومانسيه. انا نخاف نعبر الرومانسية هكا نزرزقها انا، puisque عندي كلام في القليب ماشي في القلب، في القليب من داخل. والله غير اللي ما يعرفك يجهلك يا هيلولا، لو كان تكون مع وحده. الله يحفظك زعيم، والله ما راني نخمم. هي الخاسره، هي الخاسرة لو كان تخسرك. الله يحفظك حي. والله غير الخاسرة لو كان تخسرك. ونسمع حسني ونجي ما نبكيش ونقولها مكتوبي هذه في خاطرك فاطمه، صوري شوف. ميكي. يا مرا حسنك وبهاك عذبني، عينيك منهم محال نبرم، داري بيك الحساد تهموني، واش جابك لي يا فاطمة؟ وانتي حبي وانتي ما بي، داروا بيني وبينك عدياني، يا بالهدرة سلموا كحلوا لي قلبي، هاي كنت حاسبك فاهمة ساعة السهرة وفيك الخير، عشنا يامات وشحال شابة، قال لي بغيت ابغاني في الريح، حتى انا يوم ما لقيتش طريق لتزهينا من هذه الدنيا، كنت عييت واش. واش يصبر قلبي؟ يا وعجبتني شحال من وحده، وشنو حبيتك انتيا، هذا هو اللي حبيت نقولها. إيه، الله يبارك، الله يبارك هيلول، الله يبارك. Direct صار عليك، شنو هي؟ الله يبارك. تكبيس l'équipe، شوفوا تكبيس، والله ما فهمت وش بيكم، قسما بالله ما فهمت. بكم الزعماء راهم عندي هنايا بقوه، ما نكذبش عليك، ربي. راه شحال عندك ال live؟ انا عندي راهم يذكروا. انا عندي 4K، 4400 ولا 700، تطلع وتهبط ليك دي بلاصة هنايا. فاطمه. اه، ال connexion عندك. لا، عندي connexion عيانه. لا لا، كي قلت لي بالك راهم يهبطوا ويطلعوا، بالك راك تمشي. والله ما على بالي. المهم بلاصة شابه بزاف هنايا. هنا بكري كانوا يديروا، ماشي بكري، زعما كي نجي بكري، اصبري شوفي، جميع 7 تاع العشية هكا كي نجي، يجي لهنايا يديروا حلقات هكذا يوم هنايا، كاين اللي يلعبوا الشطرنج، يا ودي يموتوا على الدامه هنايا، يحرقوا الدامه، يحرقوا هكايا كيما نقولوا قريده. تبان لك باللي ما كاش، حنا في البلاد هكا نتمناوها، نقولوا ايه كون غير تولي شباب، كون غير نولوا كيما كنا صغار. هما دوكا راهم عايشينها، ما يستناوش يولوا صغار ولا يكبروا، تما من دوكا وصاعدا، فاهمه هنا؟ آه، انا فاهمه. دير هنا، اللي حابة تشطح تشطح، اللي حابة تحكي تحكي. ودي في الشباب كنت غندير live بكري ونعيط لك فاطمه. ان شاء الله، ولا غير ان شاء الله. الله. إن شاء زعما الله. Partie بيخا، partie بيخا معناها الحومه القديمه، احنا في l'Algérie وانت عندنا. وقتاش تهبط للبلاد هيلوله؟ كي نكتب، كي ندير كواغط ان شاء الله بربي نبقى باذن الله. شحال عندك ثم مغرب متغرب؟ Bon، كنت ضربت عام ونص في اليونان كنت عايش فيها، ضربت عام وشهرين في تركيا، وما ضربتش بزاف في الالمان، ولا هنا راني 6 شهور. يلا يبارك. شهور ولا 7، والله ما انا بالي. صبرت شو، جيت في 28، في 28 فيفري. البلاد شويه. اه بزاف، والله غير بزاف، توحشت هكا، توحشت ديك l'ambiance كذايا من هنايا، دوكو ديك البلاد في الشباب. والله ما انا نصنف في الجزائر، عارف كيفاش نصنفها؟ نصنفها انه صح كما يقولوا اسعد بلد، بصح شغل اسعد. انت تجي هيلوله وما تقعدش فيها، انت ما انت شاطر الله يبارك، مش كنتش تريح كاع في البلاد، انت تعاود تولي تخرج. ما نقدرش ياك، انا كنت عايش في اليونان عام ونص، كي هبطت للبلاد ما نجمش نقعد، problème صار قاطع. انايا راني عاودت رجعت اليونان، فيزا تاع العمرة ما مدوها ليش، يدك ماشي حتى ما عطاونيش كاع فيزا. واش عاودت درت انايا؟ درت تاع العمره، كي كاين تاع عباك شحال درت، اربع خطرات ولا نسيي فيزا تاع اسطنبول انايا ما مدوها ليش خطا. درت انا activit mode bijouterie، جاتني فكرة من ذهب، درت الفيزا تاع العمرة هكا وتضرب ايامات في اسطنبول، زعما شغل les escales وكذايا. ايا من فماك انايا، اي والله فماك عرفت تما ربي لقيتها. عليه، درت لا عمره لا والو، رحت direct ثم طلبت الفيزا، اروح تشوف come on baby باش تتعلموا، ما تعطينيش الفيزا انايا. ايوا الحمد لله يا ربي، ما كنت في تركيا كنت لاباس عليا تتفاصل. وشنو نحب اوروبا، عزيز عليا اوروبا، انا شفتها مليونين، اقسم بالله. اذا كتب لك ربي سبحانه وجابت لك هكا وجابت لك الطريق ولا don't know، انايا نضربوا دارا في اليونان فاطمة في الشباب. ان شاء الله، ان شاء الله. تعرفي فلويد ماي ويذر؟ نعرفش. هذا انسان ملاكم عالمي يا ودي، vraiment دوكو direct. سقسيوه قالوا له اجمل بلاد اللي زرتها في حياتك، قال لهم باللي اليونان. اليونان صح شابه، شو جاي قدام بحر، جاي قدام جزيرة فيها 360 جزيره، تسمى لازم تضربي عام complet باش تقدري تكمليها. شابه بزاف، ان شاء الله جميع شابة واحد. بزاف على اليونان. شابه، تشوف كل تزوري جزيرة تروحي الجزيرة الاخرى تلقاها شابه عليها، والاخرى عجباتك، وقد ما تروحي الاخرى تزيدي اكثر منها وهي رايحه. ان شاء الله. الله يبارك. والله كاين اليونان وكاين شوية اسطنبول وكاين هذه اسبانيا اللي بلاصة اللي نساكن فيها انايا. وشنو دي بلاصة شغل جاي في القديم شويه، فاهمه؟ تفكر مثلا شو هذيك كيفاش مخدومة هذه la matière بال الله يبارك. ما تيحش حبيبي، قديمه. كنت نسقسيهم نقول لهم هذه شحال عندها في عمرها البلاد، غادي يحطوا هنايا. شوفي، استغفر الله يا ربي، المكتوبة تقدروني جو الزعماء ليك صاحبي، استغفر الله يا ربي. من الرومانسيين انت وحهم هنايا. هذوما الرومانسيين تاعهم ماشي شابين بصح. لا amigo صاحبي عنده بيسكليت شابه. How much this bicycle brother؟ ها؟ How much this bicycle؟ اه don't want the money. اه okay. قاطع في الطريق، الرومانسية تاعهم تقاطع في الطريق. C'est ça pour. Por la montaña. رومانسيتهم مدوده. اقسم بالله عندك ما عجبتنيش الرومانسية تاعهم مدوده. بدي شوف الشيء كبير على الرومانسيه، كبير عمي، حبس حبس صاحبي حبس. يوكل فيها وتقولي لي مدوده. J'aime pas هكا، ما نحبش رومانسية كيما هكا مدوده. واش تحبي انتيا؟ ورا هذا وين كنت تدورنا في بلاصة شابه، واش بك جيت منا هيلولا؟ راني évité في الشرطه. ايه. شنو؟ دخلت لنا زنيقه كولومبو، اخرج من ثم. هذا جاي متطرفين. اخرج من زنيقه كولومبو، اخرج. دوك نروح واحد البلاصة هنايا دائما نجي ليها، نعيط لها مدينة الجسور المعلقه، نعيط لها قسنطينه direct parce que معمره les ponts في الشباب هكذا جايين توك كوزين الزعماء. قال لك 21 هديه، 21 هديه، دبر راسك قد 15 secondes. حنفتح لك ال double فاطمه، الزعماء باش يفتح ال double. وين راكم؟ وين راك صاحبي زيد؟ Muy bien amigo. علاه ولادنا اش قالت لي هذه يحبوا يروحوا لاسبانيا؟ اسبانيا parce que فيها كواغط حنونتي، فهمتيني؟ اش فيها؟ كواغط، فيها كواغط، يمدوا لك كواغط هنايا تريح عاقل، ما ديرش مشاكل وكذايا. بصح اسبانيا شابه. فيها شابه بزاف، ما تقعديش. Do you speak with me seriously؟ شابه بزاف، راني نقول لك. شوفي، même la police هكذايا ما يديرونجيوش. Après اذا كنتي زعما مش عارف انايا، اذا شكوا فيك هي انا دوكا ما نخافش منهم، نخاف منهم نحشم كي يبقاو يقلبوا فيا. دوك انا يشوفوني زعما عباد جزائريين، نعرف انا واحد اسبانيوليات هنايا ولا les Espagnols هكا، كي يشوفوهم يقلبوا فيا تسمى شغل يولي يخافوني، فاهمه؟ تسمى مانيش حاب انا هذيك واسمها ديك خطره، واسمو، ديك خطره البوليسي ثاني حكمني في الطريق، قال لي طلع يديك هنايا وكاع. قلت له ديني كبير يا صاحبي، قلت له عندي 25 سنة years old صاحبي، وانت تقول لي رفد يديك. قلت له عندي صحابي هنايا وكامل، ايوا هما يحترموا شوية في الحقيقه، ما نكذبوش. قال لي OK ماشي مشكل. واه صاحبي، اه الزعيم، لا ما كان كميش، نحكي مع الدار خويا صحيح. Connexion راحت. Connexion راحت. كيف تليفون. واش قلت لي؟ عيطوا لي في التليفون هذا زين. سمعتيني واش قلت لك؟ اه. واش كنت نحكي انايا؟ واش كنت تحكي على نحكي؟ والله ما على اسبانيا. بالي واش كنت نقول على لك. اسبانيا نحكو. ايه، قلت لك بكري كانوا دايرين قانون تاع 3 سنين باش ترفد كواغطك، دوكا ولات غير عامين، فهمتيني؟ C'est pour ça راني نقول. راهي تكوبا، راهي تكوبا لك هيلولا. ليه هي راهم يعيطوني في التليفون. ايه، على بيها، على بيها. اه، voilà، قلت لك هنايا عامين ترفد كواغطك هنايا، تسمى في الشباب وشنو تكون عاقل، يعني ما تكون عندك حتى وهنا لازم تزيري انت تكون وانا كل يا شيء صاحبي Réglo. تكون réglo، ما يلقاو ال casier Voilà. تاعك فيه والو، ترفد كواغطك اه. Voilà، بارك الله فيك حنونتي، هكذاك. وشنو كاين عبسة ثاني زعما ما احنا الجزائريين انت وانا بوك شي يديروا هي على بالهم وشنو يتعمدوا، فاهمه؟ على بالهم بلي كاينين كاميرات في كل بلاصه، بصح مساكن يروحوا يجريسيو هنا العجايز تاع هناك، شغل زعما الشيوخ الكبار ولا العجايز كي يسكروا حاشاك تسميهم راقدين هنايا ولا، فاهمه؟ اه. راقد هنا جبات بلو على رقده هنايا، يرقد عادي ما عندوش مشكله. ايا تجي عندوش انا يروح مشكلة. يديرو مش عارف انا، يديرو الساعة ولا يديرو الصك تاعو ولا هكايا. ايا يجيو ليه، كي يجيو ليه يدوهم، غادي يبقى تعرفي واش يبغاو يديروا تما، يسيب له السبه مش عارف انا وين. شوفي يعني غير مثال، شوف هاي كاميرا هنا فوقي، شوفي وين راهي، شوف. هذا غير هنا، هاي كاميرا هنا معمرة معمرة كاميرا. هنا عند ال poteau، قدام ال poteau، منا واحدة منا واحدة منا، كاينة معمرة كاميرا. هاي البلاصة اللي قلت لك عليها حنونتي، نوريها. هاي بلاصة هنايا شابه بزاف، معمره غير جسور. هذا هي l'hôtel تاع كريستيانو رونالدو. شتي مقبيله دخلت لي زعما، قلت له شحال، قلت له how much for one night sleep؟ واش قال لي؟ قال لي 5600 دولار. قلت له واش بك صاحبي؟ You speak with me؟ 6500 دولار، سمعتيني؟ سمعتك سمعتك، ايه. 6000 دولار، عمرك معناتها 6500 راهي 130 مليون وقيله ولا 135. هنايا هذا، الله يحفظك الزعيمه يا فاطمة حنونتي. يا ودي. فاطمه. شوفي، انا نخرج دوكايا. ها. سمعتيني؟ قلت لك انا نخرج دوكايا. ولا برك وين نبات انا اليوم؟ انت يا وين تباتي؟ قلت لك الله يبارك، بلاصة وين تلقى تبات. والله هنايا surtout في الصيف، الصيف هنايا في الشباب صاحبي، والله غير vraiment. وين تبات نتايا؟ كان يقول انا نبات لهنايا، عندي دار هنا، مكاسين دار هنايا مع واحد البرازيليه مسكينه دايرة فيها خير، عطيتني chambre في الشباب. والله غير هي الله لا يبارك، كما ربي قلت لك يحفظها. ان شاء الله. هكا فاطمه، تهلا لي في روحك الله وتهلا لي يحفظك كامل في يا وحديك. العزيز، الله يخليك. كي تكون تشوفني فاتحة بعث لي، ماشي مشكل. هكا العزيز. فاطمه، اذا حبيتي بعثي لي الواتساب تاعك في التيك توك. ومن بعد وباش نسقسيك ثاني، ما تعرف شكون يفتحوا انستغرام مليح، يرجعوا انستغرام؟ كاين واحد عندي في الانستغرام داري في دي بير، زعما كش واحد يكون راح له انستغرام يريكيبيريه لك وشنو اذا كنتي فاتحة بالتليفون اللي راهو عندك مثلا. ايه، هاني فاتحته بتليفون اللي عندي، ايه. voilà، ايه، ما كاش مشكله. دوك من بعد بحثي لي في الواتساب ولا انستغرام اذا عندك، كي حاط الانستغرام تاعك هنايا. اه هاني، لا، بالانستغرام راح لي. اه صح، بحثي لي واتساب تاعك وما خلاص. كاش ماشي مشكل، OK، ماشي مشكل، ماشي ربي مشكل. يحفظك، احبك. هيا. تيتو، صحة. ربي يعطيك بسلامة. منك. صحة العزيز، ربي يحفظك، صحة. bye bye الغاليه. صح. ها. ناس كي ولا ناس، ها ناس ملاح بزاف. نبغيه هذا الانسان، ولا غير نبغيه، يدخل في القلب سيد نية. الله يهديكم، ناس لا ناس ملاح، يهدر برك. انا نعرف هدرتو هيلولة، يهدر برك، يهدر لي في خاطرو، يهدرها، يهدر برك يهدر. كلمة حنونتي، عندنا البليديين عادي، بليديين حلوين، البليديين حلوين في هدرتهم، حلوين هكا هدرتهم. انا عندي les amis تاوعي بليديين، عندي صحاباتي بليديين، حلوين البليديين، هدرتهم جاية هكا. بزاف ناس ملاح، نعرف وليد فاميليا حتى خلاص، هو ناس ملاح grave هيلولا، grave grave، ناس ملاح grave. فوق ما طلعت معاه واحد deux fois ولا trois fois، غير كيما عرفتو كنا نغنو، هو غنى وانا غنيت، من ثم ولا ابونيتو ولا يعجبني، وليت نتبع كاع les vidéos تاعو، كي نلقاه فاتح نبعث له، parce que ناس ملاح بزاف هيلولا. احنا في بليده نقولو حنونتي، ايه، طاقة ايجابية ومحترم، انا نحب نطلع معاه. بصح ولا غير تفهموني، وليتو عدياني ولا وشنو؟ وليتو عدياني، وليتو تذكروا فيا اللي ال partage بالسيف، تكبيس ما تحبوش تكبسوا. واش نبدلو الجرة ولا كيفاه؟ تكبيس ما تكبسوش والو والو، تاع هكا نذكر فيك، رانا نشوفو فيك ما نكبسوش. لاش بدلو الجرة؟ نروحو لجاكو، نخلو التيك توك نروحو لجاكو. غضبانين من واش؟ غضبانين من واش؟ غضبانين ها؟ على حسب الشوفة رانا كامل من البليدة. الله يبارك، بليدة ناس ملاح بزاف، كذبش عليكم، انا يعجبوني البليديين، انا نحب بليدة. بليدة حنان حنان، يعرفوا غير يضحكوا، حنوني حنونتي، قولي والله بليديين مقودين كاع، قولي والله مقودين، غير الضحك غير الضحك معاهم. انا نبغي البليديين. واش كاين ثما؟ ايوي، استغفر الله يا ربي. قلت لكم التكبيس ناقص عندكم وتزيدوا تقولوا لي بحث لعبي جولة. واش نلعب جولة يرحم باباكم؟ واش نلعب؟ نتوما ما تكبسوش اصلا، علاش نلعب وانتوما ما تكبسوش؟ لاه نلعب؟ ما نلعبش، علاش نلعب نتوما ما تكبسوش؟ نروح نلعب انا باش نتبهدل، نتبهدل. تقولوا لي طلعي طلعي، من بعد ما تكبسوا ما والو، شغل score اللي يجي يطلع عليا، score اللي يجي يطلع، انا نقعد نشوف، نقعد نقول لكم انا كبسوا. حسيم مسعود، حسيم مسعود، الله يبارك. اللاعبين فرحوك. لا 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 لا، même نتوما ما نحبش نكون ثقيلة عليكم، ماشي حتى على الناس. نتوما هكا راكو تتابعوا فيا، ما نحبش نكون ثقيلة عليكم. بو عليا، عبالكم انا نقعد تاع كبسو، هذيك تاع كبسو بالسيف، jamais. انا annuler، نبعث ما يرفضوا، ما نزيدش نبعث لهم. يرفضوا، ما نزيدش نبعث. نتوما نقعد انا نقول لكم كبسو، كاش منها كاع؟ ما كاش منها كاع. نقعد وحدي احسن. علاش نلعب جولات؟ ما نلعبش، ما نطلع عشوائي، ما نلعب. انا قاعدين نقصرو. نوع المسكرة. علاش ما درتيش فيديوهات؟ راكي شابة. ما نديرش انا في يظهر لي هي ما تنحبس les lives اصلا، les lives تاع الفيسبوك fort كاع. عاودت وليت للفيسبوك تاعي، في الفيسبوك les lives fort. كنت شوية مديه مشاكل منهم، mais تسقمت الحالة في الفيسبوك. بدلي الجره، voilà، نبدلو الجره، نبدلو الجره. ريحتها شحال تقعر هذه، ريحتها شحال تقعر، الله يبارك. يا ريحتها، يا ريحتها، ما قدرت. عبالكم ريحتها كارثة كارثة كارثة. أورشيد، يا يما ريحتها تقعر، واسمها أورشيد. هاي ليك أورشيد، جابوها لي cadeau هذه، جابوها لي cadeau. إيه زارا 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 هنا واسمها أورشيد. هذه زارا، ريحتها كارثة. هذه جاتني cadeau، جاتني cadeau. هاي ليك أوركي. المهم هاي ليك مكتوبة زارا هنا. المهم واش راح نقول لكم؟ اتهلاو في رواحكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. طليت عليكم طلة خفيفة با ما تقولوش ما جاتش وما دار فتحت لناش live وما هيش تفتح live. اليوم ما فتحتش live بكري، بصح ما رانيش قادرة نزيد، بالك نغيب يومين 3 ايام، ما على باليش، سمانه، ما على باليش، نغيب عليكم، فهمتوني؟ رايحة نغيب. اذا تحسن moral ي لا رجعت الانستغرام تاعي، اني نرجعوا بالانستغرام، parce que انستغرامي راه في راسي. انستغرام راه ماديلي نص من تخمامي. لا غالب، انستغرام تاعي فيه صوالحي، فيه ناس، فيه عباد نهدر معاهم، فهمتوا؟ فيه العباد نهدر معاهم، فيه العباد نهدر معاهم. ولي ندي والله غير تواصلت مع بزاف عباد، تواصلت مع بزاف. راكو شفتوا، وليت لي نطلع معاه نقولوا لا تعرف، لا تعرف على الانستغرام، لا تعرف على الانستغرام، لا خلاص فشلت. درك شوفوا بقى لي غير حل واحد درك، هذا نهضر معاه، هذا كايدو ولا ما على باليش واش اسمو كاع، ما على باليش واش اسمو كايدو، هذا نهضر معاه كان يقدر يرجع الانستغرام يرجع لي، كان ما يقدرش يرجع لي، كان ما يقدرش يرجع الانستغرام من هو ما نزيد نتواصل مع حتى واحد. بعد ثم ندير حل، بعد ثم ندير حل. واش قالت لي هذه؟ ما تروحيش من قبل نستناو فيك. يا اختي واش نقعد ندير؟ واش نريح ندير؟ ما فهمتش انا واش نريح ندير. نطلع جولات ما تكبسوش، واش نريح ندير؟ نقصر معاكم، ما عنديش les sujets، حياتي كاع تعرفوها، les sujets كاع حكيتهم. نوال 1000 داتها لك، تديها بصحتها. نوال 2000 تديها بصحتها. على واش داتها لي؟ انا بروحي لو كان جيت يعني ندعم عن بالك مقوده نتيا انا ونزيد ندعمها. راكي تهضري على نوال 2000، انا ندعمها. كون جا عندي وراه تخلني الدعم انا ندعمها. على بالك علاش ندعمها؟ حاجة الاولى هجاله، باش ديريها مليح في بالك. حاجة الاولى هجاله. وتحياتي كاع للهجالات المحترمات، الهجالات المحترمات اللي شادين نيفهم. تحياتي كاع للهجالات والفحلات، الهجالات الفحلات، فهمتوا؟ parce que ماشي عيب الهجاله. حاجة deuxième، تخدم على ولادها. حاجة troisième، راكو شفتوا باللي هي الوسمو تاعها راجلها، رجالها هبلوها. نهار كامل وهي تدعي على رجالها، نهار كامل رجالها تدعي عليه، تدعي على رجالها، الله يعطيك ضربه، الله يعطيك منا. لو كان لقات رجالها هاي باينة باللي كل ما راهي تقاسي كل منا تما، لو كان كل ما راهي تقاسي راهي تتفكر في رجالها، كل ما هي تقاسي.